من طرابلس في عام مواليد 1948. في عام 1958 كان أحرار سوريا يدربون الثوار في ذلك العام 1958، وفتحت مخازن السلاح في كل سوريا وتحديدا في حمص أمام الثوار الذين قاوموا في ذلك الوقت كميل نمر شمعون عدو الأمة وعدو التاريخ الذي كانت مقاومته على أيدي الثوار، التدريبات على أيدي الثوار السوريين للثوار اللبنانيين وسلاح. تكبير! الله أكبر! الله أكبر! ومنذ ذلك التاريخ وأنا الآن أبلغ 63 سنة، منها 40 عاما أنتظر أن أقف هذه الوقفة وأن أرى هذا اليوم تشرق الشمس في سوريا من جديد ويهل الضوء من جديد، ونرى سوريا التي عرفناها وقرأناها في التاريخ وشربنا حبها مع طعم التين والعنب وغوطة الشام، كل ذلك حرمناه قسرا وقهرا وإذلال، إلى أن حان هذا اليوم الذي أوحى لي بهذه القصيدة. صراحة أكثر من قصيدة، ولكنني اخترت هذه اليوم. التتار الجدد من أي عرق في الورى تتحدر، وبأي مزبلة ترى تتجذر، عفن المشارب في أصولك صارخ، نضح البغاء وعاره يتصدر. نيرون أم شارون أنت كلاهما، وبكل خزي الأرض يوما تمهر. فرعون أنت وأنت ذابح قومه، أعلى الإله وشرعه تتكبر. جدد تتار لست شامي الهوى، وأخو السفاهة بالنذالة تفخر. الله أكبر. جدد تتار لست شامي الهوى، وأخو السفاهة بالنذالة تفخر. جدد تتار لست سوريا ولا بالشام أو للشام كنت تعمر، ما كنت إلا سارخا أو قاتلا أو قابرا بقبورنا تتعذر. أفما ارتويت من الضحايا سافحا، ومن الجماجم كل شبر تبذر، فلأي دين تنتمي يا مجرما، وبأي شرع خزي وجهك تستر، وبأي ناد للدعارة ترتمي، أو أي ماخور به تتبختر. فأخوك دامي ليس رامي، فأخوك دامي ابن مخلوف خنا، وليفهم من يفهم. فأخوك دامي ابن مخلوف خنا، وأبوك وغد والعشيرة فجر، وأخوك عاهر هل به من شيمة إلا الجبانة فأرها يتنمر، ويصول يحسب أنه في مأمن. أبشر فأخوك دامي ابن مخلوف خنا، وأبوك وغد. والحقيقة أنا كنت كاتب كلمة غير هذه الكلمة، أربأت بنفسي أن أذكرها أمام هذا الحفل الكريم وهذه الحضور الشريف. وأخوك دامي ابن مخلوف خنا، وأبوك وغد والعشيرة فجر، وأخوك عاهر
هل به من شيمة إلا الجبانة فأرها يتنمر ويصول يحسب أنه في مأمن. أبشر أتاك مخاضها يا أذعر. الأذعر الحيوان مقطوع الذيل. أبشر أتاك مخاضها يا أذعر إن كنت تحسب مسلما في شرعكم فأنا بشرع الباطنية أكفر. الله أكبر. إن كنت تحسب مسلما في شرعكم فأنا بشرع الباطنية أكفر. من قام يقتل شعبه متلذذا في ذبحه وكما النعاج يسير لا بد يوما أن يبوء بمثلها وليجعلنك شعبنا تتحسر ولنجعلن بنيك إن يتذكروا المقبور جده بعار طبروا. ولنجعلن بنيك إن يتذكروا المقبور جدهم بعار طبروا. وغدا إذا دكت عروش حزتها غصبا ونهبا والشباب تفجروا وانهار وهم من جدار زائف للخوف قد شيدته يتدهور. وإذا الشهيد بهامة مرفوعة وجراح جندك في حشاه تزأر والأم ثكلى في الفؤاد كثيرة في راحتيها طفلها يتفطر. أأذلك الأبطال تحت نعالهم وأذاقك الأطفال رعبا ينذر. هذا بذاك وأنت من شب الوضى فبنارها وبجمرها تتسعر. هذا بذاك وأنت من شب اللظى فبنارها وبجمرها تتسعر. ذبح بني قومي فقلبي فدية لكبارهم وصغارهم كي يثأروا. وكما ولدت بعار أهلك فانتظر كيما يبيع بك الشباب ويشتروا بيعا برخص العرض عند بغية وشراء نعل للقذارة يحمل. وكما ولدت بعار أهلك فانتظر كيما يبيع بك الشباب ويشتروا بيعا برخص العرض عند بغية وشراء نعل للقذارة يحمل. واعلم بأنك زائل لا رجعة ترجى وأنك في المراحل تقبل ويزول عهد مهين مثله كابوس رعب لا يعاد ويذكر. ويعود للشام العريقة عزها وبفلها وبعطرها نتعطر. إن شاء الله. ويعود للشام العريقة عزها وبفلها وبعطرها نتعطر. ويضوع منها يا سمين أبيض كقلوب أهل الشام دوما يزهر. وتزول دمعة حرة من مقلة رغم الجراح وعمقها إذ تظفر بمنى بنيها في الشام تحققت فرحا بتحقيق المنى تستعبر. دموع الفرح فرحا بتحقيق المنى تستعبر. ونحوك من ثلج الشئام ثيابنا بحريرها وبوبرها نتدثر. سنظل ندرج
في ثراها خشعا وعلى ثراها سجدا لا نفتر